بزغ بدر الأمل وضفى على الساحة فخر وجلال تقدم انضياه ورايته بيضة ومن غيره عطى الفرصة ثلاث أبعاد في ظل الثلاث جبال تحت رؤية طويق وفي سما شكره وتقديره. ولو الليالي بحاجاتت تلف وتدور أنا وعدت قبل تصل عندت أردها تفاخري وابشري فيني بعين الحضور ولا تموت القصايد قبل أعدها. وأنا اعتدت شيء وكل شخص على معتاد محبة أي حاجة ما تجي إلا بحب أخشوم تجي عزة النفس بتواضع وقد حزنات مثل ما ذكر في معلقة عمرو بن كلثوم. وأنا قبله مهاب من الرحيل وصدت المقفين ولا فكرت في شر الزمان وغدره وضيمه أوقف للزمن وقفة صلاح معركة حطين عن الشكوى سكوتي كبرياء وصدتي شيم. بلاد في ملامحها من رياح السموم وسوم برغم منها كتومة ما تبين شيء محزنها وضع كمادها البارد على خد الثرى المحموم وهجر الهجير وداخل العينين سكنها.